بدور بدت من لاح وجه محمد وصهباء ديرت بالحديث كمطرب بدور بدت بل لاح وجه محمد وصهباء ديرت بالحديث كمطرب بأوصافه الحسنى تطيب قلوبنا وتهتز شوقا والركاء بذنبي بأوزاري بذنبي بأوزاري حجبت بزلتي بذلي أصبحت عن تلك الأماكن أحجب بطيبة حب الصالحون بحالهم وأصبحت عن تلك الأماكن أحجب بذنبي حجبت بزلتي إليك رسول الله جئت أهرب بذنبي بذنبي بأوزاري حجبت بزلتي إليك رسول الله جئت أهرب
بكثر ما بشاق للنبي الغالي والعالي. شلون اجيب طاريكم ولي عين تنام وما لف منكم يا اتنام منكم حوال يا عون كل من شاهد الحاضرة ودى التحية عند أبو الزهرة يا عون كل من شاهد الحاضرة عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين.